صباحكم خير وسعادة وحب. صباح السلام الداخلي. يعني النهاردة يوم 4 وأتمنى يوم جميل للجميع. هنتكلم في موضوع الأمان اليوم، الأمان في البرازيل عموما يعني. تمام. وقبل ما أتكلم في الأمان في البرازيل، أنا عاوز العملاء أو الناس اللي بتبعت لي تسأل أو كلام من ده، فهم يفهموا اللي أنا الشركة موثقة رسميا. فأنت تكتب رقم الشركة على جوجل، هتكتب رقم الشركة على جوجل هيظهر لك أنا إيه. تمام. ولو ما عجبكش السعر، لو انت ما عجبكش السعر، يبقى الفاظك واحترامك يبقى كويسه، ما تقولش كلمه خارجه. فبيني وبينك اتفاق، ما اتفقتش تقول لي لا والله السعر مش مناسبني وخلاص. فانا كعمرو بدفع ضرايب، يعني بدفع ضرايب شهري، وفي اخر السنه يعني كسبت خسرت فبدفع ضرايب على المكسب كمان. تمام. واي فلوس بتجيلي من العملاء على ويسترن يونيون او ميني جرام او حسابي البنكي، الهيسيتا فدرال اللي هو الضرايب هنا بتعرف بيها. فهو اخر السنه هيقول لي والله انت جات لك مثلا $100، انت عملت بيها ايه، كسبت منها كام. فده كله بيدفع الحكايه. ف يعني امبارح لسه دافع حق ال3 اشهر ضرايب. يعني انا بدفع ضرايب شهريه وضرايب اخر السنه على المكسب بتاعي او الخساره ايا كان يعني، بس ربنا ما يجعل لها خساره. تمام. ادي اهو، يعني دول مدفوعين جابا جو، يعني 100% مدفوع ال3 اشهر، اكتوبر ونوفمبر وديسمبر. واخر السنه بيدفع بنعمل اقرار ضريبي، بنشوف كسبنا كام وندفع للحكومه، خسرنا كام وما ندفعش للحكومه والكلام من ده. فحتى العملاء بتوعي، يعني الشخص ده عامل معايا دعوه هو في السعوديه اهو، بيقول لي بتابع معاهم، يعني انا ما باخدش فلوس وخلاص، يعني حتى اسمعوا. السلام عليكم استاذ عمرو، الله يديك العافيه يا رب. تقريبا هي الدعوه وصلت الرياض اليوم 29 اللي هي الساعه 11:57 دقيقه. وبخصوص الدعوه من شركه سياحيه. تمام. بيبقى فيه برنامج سياحي، والشركه هتعمل ايه مع العميل، والشركه يعني الموظف بتاع الكارتور او السجل بيبعتها مباشر عن طريق السيستم الحكومي لسفاره البرازيل مباشر. يعني ممكن ما بعتلوش الدعوه سيلكس، ولكن ببعتها هو حر، ولكن الدعوه بتبقى موجوده مباشر على السيستم بتاع السفاره في بلد العميل. تمام. هنخش على موضوع الامان. البرازيل عموما يا جدعان عشان تكونوا فاهمين، يعني اللي حصل امبارح، اقتحمت الشرطه في ريو دي جانيرو بؤر المخدرات، العصابات بتاعت المخدرات، وعملوا يعني اتقتل 60 واحد امبارح ومات 4 من الشرطه. فالامان في البرازيل زيه زي اي بلد في العالم. يعني في مصر عموما الجرائم هناك ما بتتنشرش على الملأ، فهي بلد عاديه جدا. يعني انا بقالي هنا فتره كبيره، الحمد لله ما شفتش بعيني حاجه خطر. ورحت جميع المناطق في سان باولو، فيلات، مناطق اللي بيقولوا عليها خطر رحتها، فالناس طيبه والناس بترحب بالاجانب. فالبرازيل فيها جريمه زيها زي اي بلد، فيها سرقه زيها زي اي بلد. فاي حد يعمل يقول لك البرازيل خطر، لا البرازيل مش خطر. البرازيل أأمن بلد أنا شفتها في حياتي ومستريح نفسيا فيها. فالبرازيل بتعطيك قيمتك كإنسان، بتديك حقوقك. حتى هنا مثلا لو ابنك درس كويس وعاوز يخش الشرطة، ما انتش محتاج أصلا واسطة تدخله الشرطة. عاوز يبقى قاضي، ما انتش محتاج واسطة تدخله عشان يكون قاضي. فهو حسب دراسته وحسب مجهوده هيشتغل في الموقع اللي يناسبه. تمام. مفيش وساطات هنا في التعيين. تمام. فانت في فرص. البرازيل بلد الفرص، فهمتوا؟ والامان فيها كويس بالنسبه لي. ولكن عموما المناطق الفقراء اللي هي الشمال، ريو دي جانيرو، باهيا، سلفادور، الامان بيبقى قليل والاحتياط بيبقى اكتر. ولكن في سان باولو
الشرطه هنا قويه جدا. في الجنوب امان جدا، ولكن تحس ان انت قاعد في سيماتيريو، اللي انت مفيش خلق، مفيش عربيات، مفيش دوشه. يعني انا لفيت مدن كتير هنا في البرازيل وولايات كتير في البرازيل، ولكن الامان كويس، الشعب كويس لطيف. حتى لما الست تعيش هنا لابسه نقاب، لابسه حجاب، قلعه ملط، ما فيش حد بيبص لك ولا في عنصريه. فالامان زيه زي اي بلد. فهمتوا؟ الامان زيه زي اي بلد. فالامان هنا كويس جدا، مش وحش، مش خطر بالطريقه اللي انتوا فاهمينها. الفيديو اللي انا نشرته على التيك توك امبارح، اللي هو مهاجمه الشرطه للبؤر بتاعه المخدرات، فيديو تجاره مخدرات او عصابات مخدرات، تمام. اما السرقه والكلام ده كان زمان من 100 سنه، اما دلوقتي في سرقه ولكن زيها زي اي بلد. الامان كويس في البرازيل، وانصح اي حد مهاجر جديد عاوز يستقر في سان باولو. هتعلم اللغه، هتتعلم. سان باولو مدرسه، سان باولو مدرسه. فاللي عاوز ينجح في حياته يخش سان باولو الاول المدرسه، وبعد كده لما ربنا يكرمه يبقى معاه فلوس يتنقل الشمال الجنوب زي ما هو عاوز، تمام. واحسن شغل في التجاره تيجي تتعلم في سان باولو وتروح على الفرونتير، على الحدود بين الاراجواي، الارجنتين، كل حدود فيها تجاره حلوه جدا. واعرف عرب كانوا هنا في سان باولو وراحوا على الحدود، فتحوا وعاشوا حياتهم على الحدود هناك، تمام. فالبرازيل امنه جدا زيها زي اي بلد، تثبت الامان فيها كويس. انا بتكلم عن ولايه سان باولو، وقوه الشرطه هنا ما بتتسهلش. يعني في الشرطه هنا ما بتتسهلش، بتقتل على طول، فهمت؟ فالامان زي اي بلد هنا. احترام المراه، احترام الحيوانات، احترامك كانسان هنا في البرازيل. مش زي بلادنا العربيه فيها جرائم، وفيها جرائم ابشع من البرازيل، ولكن ما بتظهرش على الانترنت لان هناك ما فيش حاجه بتتنشر يعني. ولكن الجرائم زيها زي اي بلد، والسرقه زيها زي اي بلد. حتى لو رحت لندن، انا لما كنت في لندن او في باريس في سرقه، تمام. فالبرازيل كويسه من ناحيه الامان، ما تخافوش ولا حد يشتغلكم يقول لك الفافيلات وحشه. لا، الفافيلات الناس هنا طيبه جدا. عن نفسي ورأيي الشخصي، حد له رأي تاني اوكي. وتعالى ما نشوف بقى اللي حصل في ريو دي جانيرو، واستمروا وشوفوا الفيديو ده. سلام. كمان يا جدعان زي ما اتكلمنا، الامان في البرازيل زي اي بلد. في جريمه ولكن انا ما بشوفتش بعيني بصراحه، يعني الحمد لله رحت كتير وقليل ما شفتش بعيني، تمام. هنا في البرازيل عندك فرص كتير ليك ولأولادك. وكمان يا جدعان عاوزين نتكلم في حاجة مهمة برضه. مثلا في عميل، انا ماهوش شغيتي اللي انا اخد فلوس وخلاص، لا، انا كعمرو براعي ربنا. مثلا في عميل اهو بيقول لي ممكن تفاصيل عن الدعوة، قلت له جنسيتك وانت مقيم فين؟ قال لي مصري. عندك اثبات عمل، كشف حساب؟ للاسف لا. قلت له يبقى ما ينفعكش الدعوه. يعني انا قلت له اهوت ما ينفعكش الدعوه. فانا ما انا ممكن اقول له خلاص هبعت لك دعوه واعمل اللي انت عاوزه وتترفض. فالعميل اللي هو ورقه مش جاهز او نسبه قبوله مش هتبقى 99% في السفاره، انا ما بعملوش شغل وما باكلش حرام، تمام. فاي حد يعني بيتكلم يخش في الموضوع على طول، تمام. فالله يصلح حالكم، يوم 4 جميل عليكم جميعا. وما تخافوش من البرازيل، المدن الامنه سان باولو، مناطق كتير حسب مستواك المادي بتعيش. في الجنوب امن بكتير وحياه فاضيه، تمام. في الشمال فقراء ولكن في امن برضه، تمام. فهنشر لكم فيديو على اللي حصل في الشرطه امبارح. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واي حد محتاج خدمات لوجستيه سواء دعوه من شركتي بتروح مباشر على السفاره، اوكي. استقبال في المطار، استخراج الاوراق بعد ما تيجي، جت سكن، ولاده، الحاجات دي كلها انا بعملها وبشكل قانوني، هندفع لها ضرائب. فهمتوا؟ سلام. As imagens, mas eu queria só falar, porque atrás de um policial tem um pai de família, tem um marido, tem um filho. E nós estamos falando do crime organizado que não pensa duas vezes em atirar e matar policiais, atirar e matar
civis para atrapalhar a incursão policial. Então nós temos neste momento uma situação muito triste. Uma outra imagem que o Luiz Amatar, o meu editor-chefe, me mostrou aqui, os policiais socorrendo outros policiais como se fosse uma guerra, uma cena de filme. Dá uma olhada, veja se isso não é uma cena de filme. O policial ferido aqui, nas costas de um policial, correndo o risco de tomar um tiro, porque ele precisa ir devagar, mas ele está tentando salvar o colega, ele está tentando salvar o amigo. Olha lá, ó.